أملاخ بزح ساعن بزح منقدن قدم نبوتاتنا ونبيات كيرو تزارو أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو ون علم زفتقر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أبناي لاتين قداسي زنبام نبابات قال أملاخ قداماي نباب كابتن بيت أموز مراف شوعاتي كافقدي عسرتك سعفقدي عسرتو شوعاتي شعو أماسيا كاهن بيتيل نبيرو بعام نغو إسرائيل كمزي إلو لاخي أموز أما كال هزب إسرائيل وديت غير الكالو بقالاتو هاجر كتف تنسيالو نسون يروب عام أوج كموتيو هزب إسرائيل كا تماريخهم نبهاجرهم كوس هديهم إلو يزارب اللغلو أماسيا دمان أموز التانبي كيدنا بهاجر يهودا هدم أباخا تنبي انت دليو نساتهم يمقبوخا بيت يلقنا نقوس زمن خلان بيت مقدس منقسن إيامو دحردقي ما بقى ايتنببلو أموز كان أماسيا أنس قواسان حلاو دعرونيه تخفيلو سرح نبي ويكاب محبر نبيات أيكونكن كواسي كاللخو اغزابي هرس أوعني كيدمون هزب إسرائيل كا تنبير لخا أبلني امبارسي قال اغزابي هر سمع نسخا أنصار هزب إسرائيل أيتنبي أنصار بيت إسحاقون أيتسبخ تبلان لخا سلازي اغزابي هر كمزي يبلالو سبيتخا أبتا ختما أمنزرا كتكونيا أودات كان والد كان أوج كموتيوم مدر خادما بجمد تمقيلا نخالوات كتكونيا نسخاون أبعد أرماويان كتموتيخا حزب إسرائيل كا برجز كاب هاجروم تماريخهم كسدودو إيوم إلو ملسلو كالاي نباب كمزمور داويت مزمور 119 كفقدي حدك سعفقدي 14 سميات كبري أملاخ يزنتو تفركا قبري عداو ينقر معالتي نتا تمس معالتي تزنتو الله ليت دما نتا تمس ليتي تنقرا قالات ويزربا يبلو من دمس أمون أيسمعنيو دمس أمنا بكلا مدري قالاتهم دما كساب كلا علم بسحي اغزابيهر أب سميات نسحاي دمكوان تخللا نسا كم حقوس مرعاوي كم تينقد الدم زهن تاقوياي نقوه تبرغ نسا بحد وسن سماي تبرغ بتا حد وسن سماي كا تعرب كابرسناخا زخول يلبون حق اغزابيهر فصوميو حد شيود ما يهب تأزاز اغزابيهر أمونيو نقرهتات تبابيهوام حق اغزابيهر قنعيو نتوم زززو يحقصوم تأزازات اغزابيهر نصحيو نامرو مستوعال يهب نغزابيهر مفراه صبقيو نزل عالم ينبر فردتات اغزابيهر حقيو كل غزيون قنعيو كاب ورقي أركابتي أزيو صري ورق اكوا زحريو كاب معار أرخاب معار ولا لاكوا زطعميو ناين باريخا اون فلطت يهبني زحلو زبلا عبي كحسا اللو نجياتو زفلت سب يلبون او غويتاي كابت تسوير نزلو قدلت أنصحني نعين باريخا بتعبيت حاتيات كي يقبر حلوني عبل علي كي سلطنون عقوتو شعو ملوك كخون عب حاتياتون أكقبرني او زابيهر ساقعين مدحنين زرباين حسابين أقدميخا قبليخون سالساين باب كونجيل ماتيوس مرافت شعاتي كفقدي حدك سعفقدي شومنتي ኢየሱስ ናብ ጃልባ ደይቡ ተሳገረ ናብ ዓዱውን መፀ ኖኻ ኣብ ዓራስ ዝደቀሰ ሓደ ልሙስ ኣምፅሉ ኢየሱስ ድማ እምነቶም ርዩ ነቲ ልሙስ ኣጆኻ ዝወደይ ሓጢኣትካ ተሓዲግልካ እዩ በሎ ኖኻ ገሊኣቶም ካብ መምህራን ሕጊ ንሓድሕዶም ብልቦም እዝዝ ይጸርፍ ኣሎ በሉ ኢየሱስ ድማ ሓሳባቶም ፈሊጡ ከም ዝበሎም
ስለምንታይ ብልብኹም ክፉ ተሓስቡ ኣይናይ ይቐልል ሓጢአትካ ተሓድግልካ ምባልዶ ወይስ ተንስእ እሞ ከይድ ምባል እምበኣርከስ ወዲ ሰብ ኣብ ምድሪ ሓጢአት ክሓድግ ስልጣን ከም ዘለዎ ምእንቲ ክትፈልጡ ኢሉ ሽዑ ነቲ ንሙስ ተንስእ ዓላትካ ኣልዒልካ እውን ናብ ቤትካ ኪድበሎ ተንስኡ ድማ ናብ ቤቱ ኸደ እቶም ህዝብኻ እዚ ርእዮም ፈርሁ ንሰብ ከምዚ ዝበለ ስልጣን ንዝሃበይ ኣምላኽ ድማ ኣመስግንዎ እዚ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ እዩ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ ዝተመስገነ ይሁን